Alors بزاف ديال الناس كيبغيو يطلعوا forme athlétique، كتكون hybride، يقدروا يجريو مزيان، يعوموا مزيان، يديروا ال vélo مزيان، كيكون souple، يدير les arts martiaux. Alors هذا niveau اللي ماشي واعر بزاف ولكن مزيان. لا لبست حوايج يجيو معايا، وملي كنمشي la salle 45 دقيقة نقدر ندير فيها كاع داكشي اللي خصو يدار وما غنحتاجش بزاف ديال les machines، داكشي basique، داكشي اللي basique ساهل. يلا نخليكم تفرجوا في هاد la vidéo اللي vraiment زويونه وغتستافدوا فيها بزاف. Let's go. كنخدم ال full body وكل نهار الجسم كامل تنخدمو، ولكن كنبدل la méthode. ومثلا اليوم كنبدا ب la barre fixe وكن enchaîner، هادشي هو اللي غادي نشوفوه من بعد في la vidéo. عاد من ورا كنمشيو شوية ديال spécifique spécifique، كنمشيو مثلا les machines تخدم فيه ال muscle اللي هو bien précis، كتمشي ت préciser وكتخدمو وكتجبدو، وهكذا le corps كامل كيبقى يوميا معاك. ولا جاتك مثلا شي compétition في اي وقت كتكون واجد لها. هنا اربعة ديال les prises، الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، كل وحده 10 points. يلا sur place. Sur place كن changer. Sur place كن changer ديال الاخر. ما يمكنش، vraiment قاصحة. لاحظتوا فيا السخفه حيت ال fréquence cardiaque مازال طالعه. Une fois كنسالي exercice كندخل في الاخر، وهكذا كيعاون بزاف حتى ال cardio، stamina، قدره التحمل كيكونوا عندي مزيانين. دابا غندير les push-ups او traction. يلا، position الاولى فيها 20 والثانية فيها 20. Position الاولى يدي تيكونوا هنا، كنخدم chest، les coudes ديالي كيمشيو شوية لهاد الجهه. يلا on commence، 1، 2، 3، 4، 5، 10. 10. Position الثانية، les coudes ديالي خصهم يمشيو للور بحال هكذا. علاش يمشيو للور؟ غادي نخدم triceps، حتى هي فيها 20 points، vraiment قاصحة باش كت switcher sur place، mais خصنا نديروها. 5، 7، 8، 9. ووو اما كتسالي كتسالي معاك. Alors هادي fois 4، بقاو لينا اربعة وحدين اخرين. سالينا ال upper body، يلا ندوزو دابا lower body. Let's go. هاد l'exercice اللي غنديرو زوين بزاف، زوين حتى الناس اللي مثلا عندهم مشكل ديال scoliose، عندهم مشكل ديال l'hernie discale، ما تيقدرش منين كيخدم squat ب la barre كيضرو ظهرو. علاش؟ لان كتكون ال compression، وفي ال RDM اللي هي résistance matériau كيقول لك اي حاجة كت comprimer بحال ما هكذا كتعطينا flexion، هذوك الفقرات تقدر ت zigzaguer على بلاصتها. Exercice زوين لان الثقل ما كيكونش من الفوق، ما كيديرش compression، بل كنخدم مع ال gravité. انا كنخدم غير contre gravité، غنوريكم كيفاش. Très efficace ال quadriceps. 1، 2، كندير 20، 18، 19، الاخرى ن fixer لتحت، 1، 2، 3، 4 et 5. Top. هادي غنعاودها 4 fois، c'est bon. دابا غادي ندوزو لل mollet. ال mollet فيها واحد l'exercice زوين فيه les points كتار، غنديرو 1000 نقطه، 1000 points في série واحد وساليناهم. علاش؟ لان ال mollet fibre rouge، fibre rouge داير هو القلب الثاني للانسان، ما كيكونش كيتقصح دغيا. حتى القلب معروف muscle lisse، اي عضلة رطبه ما خاصوش يقصح، الا قصح ما يبقاش يدخل الدم ويت crampa. كذلك هو مثال العضلة ديال ال mollet هي القلب الثاني للانسان، ما خصهاش ت crampa. Donc muscle اللي هو ما نقولوش عليه lisse، ولكن les fibres musculaires هما روج حمرين، كيبغيو شوية ديال الوقت وكيبغيو les points كثار باش يتخدموا. Donc نحيدوا السبرديله ديالنا. ساهل باش كنخدمها، خصني نت concentra ويكون عندي mindset صحيح باش نكمل. كندير 10 ديال 100 بحال ما هكذا، 1، 2، 3، rapide، ما كنمشيش ثقيل، ماشي volume كبير. Mais la résistance كتكون فيهم ما يمكنش. وحتى ملي كتكون كتجري مثلا les distances طوال، كتكون عندك ديك الطريقة باش كتقدر تجيري la course، باش الدم كيقدر يعاود يطلع لك عاوتاني le cœur لكاع الاعضاء اللي كاينين في الجسم، ما كتعياش، ما كيجيوكش les crampes musculaires، حيت ال muscle ديالك déjà كيكون خدم sous stress وخدم les répétitions كثار. دابا غادي ندوزو لل hamstring ولا les ischio-jambiers. 1، 2، نتقلع شويه. Hop hop، 2، ما نهبطش حتى لتحت. 3، 4، 5، 6، حيت الا هبطت حتى لتحت ال muscle ديالي كيولي décontracté، كيبقاش يتخدم مزيان. ندير فيها 20 points، نعاودها اربعة ديال المرات. Presque fini، بقى لنا biceps، triceps. ها هو فينا نخدمو هنا triceps، هنا biceps. نبداو ب triceps هو الاول. Sur place كندوز ال biceps. يلا، يا سلام يا سلام. ورا ما كتسالي la séance ضروري خصك تشوف les fruits. شنو غنديرو دابا؟ يلا، كان هذا la vidéo ديال اليوم. ما تنساوش الدعم ديالنا بالاشتراك في القناه، لان القناة ديالكم وغنبقى ندير فيها كاع داكشي اللي بغيتو. غنخليكم مع هاد la vue الزويونه، هاد la vue الزويونه اللي ديما كنتريني وكنشوفها وكتموتيفيني بزاف، كتموتيفيني باش نقدر نجي ندير la séance ديالي tranquille بخير. يا سلام. يلا، تهلاو ليا فريوسكم ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.